السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب وكل عام وانتم بخير. النهارده ان شاء الله هننظف حساسات الافيو. هنبدأ بالايدل اللي هو يعتبر حساس الصلنسي في الافيو. بعد كده هنعمل ضغط اللي هننظف حساس ضغط المانيفولد. من الحاجات المهمة جدا، من الحاجات الحيوية في العربية. وطبعا هننظف البوابة بشكل بسيط وآمن، بحيث ان انت ما تحتاجش تعمل ايدلنج للعربية تاني ولا تخلعها ولا حاجة. وهيبقى التنظيف اللي هنعمله ان شاء الله دوري، يعني بحيث ان انت كل شهر كل شهرين تحاول تعمله تنظيف بسيط جدا سريع، بحيث ان انت ما تحتاجش تخلعها وتعمل المواضيع دي كلها. احنا طبعا باسلوبنا اسلوب بسيط كده وهادي، مش هنعمل نتعرض للموضوع بعمق. يعني اول حاجة، كان في حد طلب برضو الحلقة اللي فاتت شكل حساس الحرارة. ده شكل حساس الحرارة بيبقى تحت المبينة على طول. ربنا يسهل ان شاء الله ان لو قدرنا نعمل له حلقة لوحده، لانه محتاج بس شغل شوية ودقيق شوية عشان ما يبص ولا حاجة. فان شاء الله نبقى نعمل له حلقة لوحده. ده شكل حساس الحرارة تحت المبينة للي طلبوا يشوف شكله عامل ازاي. عايز برضو الفت نظركم لحاجه مهمه جدا. حساس الايدل، يعني اللي هو الحساس الايدل بتاع الصلنسيه ده بيبقى من ورا فيه ايوه زي ما احنا شايفين كده مسمارين نجمه او الانكيه. يلا بينا بس نشوف هننضفهم ازاي، وهقول لكم برضو على كل حاجه. طبعا هنبدأ بالحاجات البسيطة الأول. حساس ضغط المانيفولد من الحاجات البسيطة جدا، بيتفك بصامولة 10. هحاول دلوقتي أوريكم حتى شكل اللقمة اللي بيتفك بيها. صامولة 10، لقمة 10 عادي بيتفك بيها، وهو فكه بسيط وتنظيفه ولا أسهل يعني. هنبدأ إن احنا بس نفكه كده بالراحة واحدة واحدة. وخلي بالك عشان ده الجسم بتاع المانيفولد ده ألمونيا، فأي قرصة جامدة ولا حاجة، وطبعا جسم الحساس نفسه بلاستيك، فأي قرصة ولا حاجة ممكن تعمل لنا مشكلة كبيرة. فبالراحة كده واحدة واحدة هنبدأ نفك دلوقتي المسمار. نخلي بالنا طبعا من الوردة اللي عليه ديت، لأن دي اللي بتحكمه في جسم الحساس نفسه. بالراحة بقى خلي بالكم عشان في جوان حوالين الحساس نفسه، لو شلته ممكن الجوان ده يقع جوه وتبقى طبعا مشكلة كبيرة لا قدر الله. هنبدأ زي ما احنا شايفين. لو معنا طبعا سنة اي منظف جاف، طبعا زي ما احنا شايفين معلهوش اتساخات فظيعة، يعني مش هيبقى زي الايدول وزي الحاجات التانية اللي عليها هباب. ده بيبقى عليه مجرد اتساخات بسيطة. هنبدأ ننضف. لو معنا طبعا سنة اقاي او اي منظف جاف مثلا، نحاول ان احنا بس طبعا انا بحاول اوريكم شكله عامل ازاي. ده شكل الحساس كده بسيط وسهل جدا. نبدأ نديله سنة اقاي عشان نتأكد ان شاء الله ما عليهوش اي حاجة. وعقايد من الحاجات الكويسة ان شاء الله. اعمل لكم حلقة برضو على عقايد، ده من المنظفات المظلومة الكويسة جدا بصراحة. بدأنا زي ما احنا شايفين كده هنبدأ نرجعه في مكانه تاني. خلي بالكم ما تحش، يعني ما تزقوش من فوق كده واحدة واحدة زي ما انتم شايفين. بحاول اسايسه عشان لو اتحط مثلا بطريقة غلط ممكن الجوان ده يتني، فيبدأ يدي رياض غلط ويعمل خلخلة في الهواء داخل المانيفولد. لازم طبعا الجزء ده يكون محكوم بطريقة قوية جدا. هنبدأ نربط زي ما انتم شايفين بإيديك الأول واحدة واحدة، وبعد كده هتبدأ باللقمة تقرط عليه وتتأكد ان هو او تشد عليه شوية، تتأكد ان هو خلاص تمام مسك كويس. برضو مش بقوة، يعني كل مش بقوة. نخلي بالنا من النقطة دي كويسة جدا. اي ضغطة قوية لا قدر الله ممكن يعمل حاجة، يكسر مسمار، يكسر حرف الحساس، الكلام ده كله. بعد كده هنيجي دلوقتي هنبدأ بقى بالبوابة. هنفك عمة الهواء، هنفك الأبزيمة دي، الأبزيم اللي عليها، ونبدأ نطلع عمة او الخرطوم بتاع عمة الهواء. طبعا البوابة الاتساخات اللي بتجيلها من التبخير الزيت او الفايز بتاع الزيت اللي هو فيه خرطوم كده ده طبعا بيطلع تبخير الزيت مع شوية الأتربة اللي جاية البسيطة جدا الناعمة اللي جاية من فلتر الهواء. بيبدأ طبعا يعمل عجينة جوه. طبعا احنا لو كل شهر او كل شهرين حتى بشكل دوري بدأنا زي ما انتم شايفين كده نمسحها، هتلاقيها ما شاء الله كويسة جدا. ايه اللي بيعمل بقى المشكلة كمان؟ اللي بيعمل المشكلة انه بيبقى فيه، بص بقى انا بعملها ازاي. طبعا في ناس هتقول لك غلط وكده ماشي، هو المفروض بتتفك، بس احنا بنتكلم بشكل بسيط يعني.
ان انت بتعملها مش عايز بقى تعمل ايدلنج، ومش عايز تتعرض ان يحصل مشاكل ولا حاجه. زي ما احنا شايفين لو باستمرار ان شاء الله هتلاقيها شغاله ومفيش اي مشاكل. هنبدا ان احنا نمسح طبعا الحرف بتاعها، لان الاتساخات اللي بتتكون على الحرف بتاعها دي بتخليها فاتحه ملي او حاجه. طبعا الملي ده يعمل مشاكل كبيره جدا معانا، ويعمل رجه في العربيه، ويعلي صوت الار بي ام. فاحنا طبعا المهم ان هي تبقى ايه، تمام ومظبوطه معانا. بعد كده هنجيب منديل ورق، والمنديل الورق دوت نحاول ان احنا، ويستحسن على فكره المنديل الورق ده غلطه يعني، يستحسن ان انت تجيب حته قطن يكون ما بتطلعش اي، ما فيهاش فتل، ما فيهاش اي حاجه، وتديها سنه مثلا المنظف بتاعك، وتبدا تمسح الحرف الداخلي وحرف البوابه نفسها، يعني الحرف البوابه اللي بتتحرك دي يمين وشمال، وفي نفس الوقت تمسح الحرف الداخلي، لان السن البسيط بتاع البوابه اللي بتفتح وتقفل الدايره اللي هي المتحركه دي، لو جه عليه سنه اتربه بيخليها مفتوحه سنه، فطبعا يدي قرايات غلط للكمبيوتر انه في هواء داخل او ان في ضغطه بنزين، لان هي دي ضغطه البنزين على فكره. احنا لما بندوس، في ناس بتبقى فاكره، الناس اللي ما عندهاش فكره يعني، او لسه جداد في الموضوع بتاع الميكانيكا او العربيات او كده، فاكره ان انت يعني، كان لي واحد صاحبي بيقول لي انت احنا بندوس بنزين، لما بندوس بيطلع بنزين، فبقول له لا، احنا بندوس على بوابة المانيفول. بعد كده الحساس الهواء بيقرا نسبة كمية الهواء اللي داخلة، وعلى أساسها بيبدأ يخرج نسبة البنزين المطلوبة من الرشاشات. زي ما احنا شايفين كده، هو هنحاول نوصل لكل التفاصيل البسيطة ديت، ونحاول ننظفها كويس جدا. ده شكل طبعا المانيفولد من جوه، وليه طبعا 4 غرف نازلين على ال4 غرف الحريق. تمام. بعد ما نضفناها طبعا من كل الاتجاهات، هنبدأ نقفل شغلنا ونتأكد ان الكوليه ده مقفول 100%، لان طبعا مش عايزينه يدخل اي هواء من اي اتجاه. هنبدأ بقى بعد كده هنيجي للأصعب شغلانة في الموضوع ده كله، وهي فك الايدل، لان الايدل مزنوق في حتة وحشة جدا. لازم بص زي ما انتم شايفين كده اهوت، تجيب له طقم ألانكيه او مفك صغير جدا، وحتى لو مفك مش هي يعني. بصوا انا عمال بحاول من كل الاتجاهات ان انا يعني احاول اعمل معاه اي حاجة، بس للاسف مكانه وحش قوي. مكانه للاسف صعب جدا، فلازم تبقى مخلي بالك وانت بتشتغل فيه. ده طقم الانكي برضو كنت جايبه من سوق العتبة، هبقى احط لكم اللينك بتاع الفيديو في صندوق الوصف تحت. ده جايبه ب5 جنيه الطقم ده. في فيديو في القناة عن سوق العتبة للعدد والآلات، هحط لكم اللينك تحت ان شاء الله. حاجة زي كده بدل ما تجيبوها بمبلغ وقدره، ده ب5 جنيه مش اكتر يعني. هنبدأ بقى بعد كده ان احنا نفك الاخ ده بالراحة كده، واحدة واحدة، لان خلي بالك مش عايزين مخ المسمار يتاكل. لو مخ المسمار اتاكل هتبقى مشكلة، مش هتعرف تفكه تاني ولا تربطه. وفي نفس الوقت لا قدر الله لو المسمار نفسه وقع، هتبقى مشكلة كبيرة جدا، لان ده اقل نسبة هواء هتخش هيعمل لك برضو مشكلة كبيرة. فاحنا بالراحة كده واحدة واحدة هتبدأ ان انت تسيس المسمار لحد ما تطلعه بالراحة. خلي بالك عشان فيه كمان اورنج جوه، او اللي هي الجوان كده احمر بسيط. وزي ما احنا شايفين الحمد لله خلاص تمام، فكينا كل المسامير. هنبدأ بقى بالراحة برضو، تجيبه يمين وشمال لحد ما تطلع الحساس نفسه. هو بيبقى عليه شوية هباب طبعا من الفايز بتاع الزيت، مع التراب الدقيق اللي بيدخل من فلتر الهواء. لو انت ما بتغيرش الفلتر بانتظام طبعا، هيدخل زي حاجات بسيطة مع تبخير الزيت اللي جاي من الموتور. هتلاقي الدنيا طبعا بدأت تعمل عجينة شوية. ده طبعا زي ما احنا شايفينه بالايدلنج، او ده كده السلانسي بتاع العربية، زي ما بقولوا زي بك السلانسي اللي في الحاجات القديمة يعني. خلي بالك ما تلفوش يمين وشمال، لان دوت يعني حاجة زي الووز كده على سوستة، وفي موتور كهربي جوه. اقل حركة فيها تعمل مشكلة طبعا. وهيبقى ظبطة الظبطة نفسها بتاعته، ممكن لو لفيته سنة يبقى يخش لجوه فيدي نسبة هواء زيادة. لو لفيته لبره هيقفل الفتحة بتاعته، فطبعا مش هيدي نسبة الهواء المطلوبة. فهو ليه وزنة معينة، محاول ان انت ما تلمسوش على قد ما تقدر. منظف جاف، ما تحطش عليه حاجات زيتية، اوعى تحط عليه WD-40، اوعى تحط عليه Q20، اي حاجة فيها زيت هتبقى مشكلة زيادة. فانت عايز تنضفه يبقى منظف جاف، حاجه زي الاقاي، حاجه زي في الشركه اللي هي عامله Q20 فيها حاجات برضو جافه، بس مش عارف اساميها يعني.
هنبدأ نتأكد ان هو تمام وتنضف، وممكن تجيب سنة زيت من زيت الموتور وتبدأ تلف حوالين الجوان كده، عشان الجوان ده لازم تحافظ عليه. كل ما الجوان ده حكم مكانه يبقى انت كده تمام مية مية. ده مش عايزينه ينشف، عايزينه يبقى دايما طري كده. وبعد كده نحاول بقى ننضف من جوه برضو نفس الغلطة اللي عملتها في بصوا كمية الهباب اللي طالع من جوه. بس برضو عمل غلطة كبيرة جدا بالمنديل الورق ده، مشكلة كبيرة. المفروض ان معاك حتة قطن ما يكونش فيها اي في تفتيل او حاجة، وتبدأ تنضف بيها، لان لو الفتفة المنديل الورق ده جوه هتبقى مشكلة طبعا. ممكن يخش على غرف الحريق، وطبعا مش يعني مش حاجة فظيعة، بس برضه هيعمل لك مشكلة. هنبدأ ان احنا زي ما احنا شايفين ننضف واحدة واحدة كده. وطبعا لو كان معاك حته قماش هترش عليها وتنضف طبعا بقوه شويه، بس انا طبعا كنت خايف. بصوا دي الغلطه الكبيره اهي، فتفوته دي تعمل كارثه. فلو معاك حته قماش هتضطر هنحط عليها شويه المنظف الجاف بتاعك، وتبدا بقوه بقى، مش هيفرق معاك. ممكن مثلا براس المفكت، بس برضو يعني ما تلعبش جوه كتير قوي عشان ما يعملش مشاكل، لانه طبعا لو فكيت البوابه هيبقى طبعا الموضوع اسهل بكتير، وهتقدر ترجعها جديده. بس احنا مش عايزين نتعرض لفك وتركيب وكده، احنا بنعمل حاجه بسيطه من غير ما نكبر الموضوع يعني. هنبدأ بعد كده زي برضو ما شدناه لبره، هنبدأ واحدة واحدة نسيسه كده لحد ما يطبع جوه، ونتأكد انه خلي بالك عشان الجوان اللي عليه ده لو معوج ولا حاجة هيدخل برضو نسبة هواء كبيرة. غير ده الغرفة دي حاجة مغلقة بسيطة، يا دوبك بيدخل الصنانسير اللي بيخلي العربية يا دوبك ماشية مظبوطة. وخلي بالكوا ده لو عليه أتربة كتيرة هو ده اللي بيبرجل العربية في أوقات كتير، يعني بيبقى ده السبب. في طبعا أسباب كتيرة تانية، بس ده بيبقى بنسبة كبيرة. هنبدأ بعد كده نربط المسامير بتاعتنا، وبرضو بالراحة. خلي بالكوا عشان أقل غلطة في المسمار لو وقع مثلا منك ولا حاجة مش هتقدر تمشي تقريبا بالعربية. هنبدأ اهو نركب المسامير ونتأكد ان هي ثبتت، وحتى بعد ما خلاص ركبناه نحاول نشد وكده ونتأكد ان هو ركب تمام. وخلي بالك عشان يعني ما تعملوش لا يمين ولا شمال. وان شاء الله تكون الحلقة عجبتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.